كتير مننا بيغلط مع أولاده وهو فاكر إنه بيربي صح، لكن الحقيقة إن في كلمات وتصرفات بسيطة ممكن تسيب جرح في نفس الطفل ويفضل معاه طول عمره. النهاردة هنتكلم عن أخطاء تربوية بنعملها كل يوم من غير ما نحس، وأثرها ممكن يكون أكبر بكتير مما تتخيل. لو أنت أب أو أم، الفيديو ده يهمك أوي. الطفل لما يجي يوريك رسمة أو أي إنجاز صغير، فهو ده العالم بتاعه، هو ده كل حاجة بيعملها. فلو انت اديته دقيقة بس اهتمام منك، هيحس بثقة وبحب وبأمان. ممكن لو انت مشغول ممكن تقوله استنى دقيقة مثلا وانت تروح له، او انت تبقى مهتم ان انت تشوف الحاجة اللي كان بيوريها لك بدل ما تزعقله او ان انت تتجاهله. مش هيرجع تاني مرة ان هو يوريك حاجة وهيفقد ثقته في نفسه. البكاء مش ضعف، ان هو يعيط ده مش ضعف. فعلمه ان هو يعبر عن خوفه بدل ما ان هو يكبت الزعل والحزن جواه. هو محتاج بس ان هو يحس بالامان، مش ان انت تهدده، وان هو يخرج كل حاجة حاسس بيها او الخوف اللي هو بيعبر عنه. عشان كده في بعض الاطفال ما بيعرفوش يحكوا لاهاليهم اللي بيحصل معاهم او اي موقف ضايقهم، علشان هما بيهددوهم وبيزعقوا كتير. خدوا بالكم ان لازم تسمعوا رأي الطفل حتى لو هو صغير. خليه يحس ان صوته مسموع، يحس ان هو ليه شخصية قوية مش ضعيفة. كمان وهو مثلا بيختار حاجة ليه علاقة بهدومه، بخروجه بأكله هياكله، خليه يقول رأيه. مش لازم تجبروهم على كل حاجة، عشان لما يكبروا يعرفوا يقولوا رأيهم. أنا شقيان وطلع عيني في كل قرش عشانكم، وكلام كتير من النوع ده. الكلام ده بيأثر على الطفل، بيحسسه ان هو تقيل، او يحس انه هو السبب في ان اهله تعبانين وشقيانين ومضغوطين. لما بيكبر او على مدار سنينه بيحس بالذنب دايما، او ان هو السبب في ده. شخصيته بتبقى مهزوزة ومليان دايما ان هو بيأنب ضميره ان هو السبب. فخلي بالكو ان التضحية واجب مش منا، وان الاكل والشرب والمسؤولية مش فضل على الطفل، وان الطفل محتاج يحس انه نعمة مش عبء عليك. انت الكبير، الكلمة دي بنسمعها في كل بيت مصري. الكلمة دي بتسبب كبت وضغط نفسي للطفل الكبير، واحساس بالظلم، ودايما حاسس ان هو الكبير ما ينفعش يلعب، هو الكبير ما ينفعش يعمل اي حاجة غلط. فالكبير هو لسه طفل، المسؤولية على الكبار مش عليه هو. سيبيه يعيش سنه، سيبوه يستمتع بحياته وهو طفل، يلعب ويتعامل زي الأطفال عادي. التريقة على مشاعر الطفل هيخليه يخاف ان هو يعبر، هيكبت في نفسه وهيخاف ان هو يعيط قدام حد، او ان هو يقول ان هو موجوع او متضايق. هيحس ان مشاعره ملهاش قيمة او ملهاش لازمة. فسيبوه يعبر عن مشاعره، وحسسوه ان انتوا حاسين بالمشاعر دي، قدروا مشاعره. المقارنة بين الاخوات او انك تفضل الولد عن البنت، الموضوع ده هيسبب غيرة كبيرة قوي ما بين الاخوات، وممكن توصل لكره، او ان الطفل اللي هو دايما رقم 2 في حياتك هيحس بالنقص، او ان هو ملهوش قيمة عندك. فهو كل طفل ليه مكان عندك، بس لازم تاخد بالك ان تعدل في الحب قبل ما تعدل في المعاملة. دي اهتمام منك بس للطفل اللي انت دايما حاطه رقم 2، هتنقذ بيها نفسية الطفل. الطفل مش صغير على الإحساس. الكلام اللي بنقوله النهاردة هو اللي بيعمل شخصيته بكرة. التربية مش أكل وشرب ولبس بس، دي مشاعر واحتواء قبل أي حاجة. افتكر دايما، ابنك محتاج منك احتواء قبل ما يحتاج أوامر، ومحتاج يسمع إنك فخور بيه قبل ما يسمع إنه مقصر. احنا مش محتاجين نكون مثاليين، لكن محتاجين نكون واعيين قوي، لأن كلمة واحدة ممكن تبني، وكلمة واحدة ممكن تهد سنين.